نهار اليوم صحة عيدكم مزين نهار اليوم مبروك عيدكم. زول فلاون، مساء الخير فلاون، صح صحر فطور نون. اليوم ندير لكم صبلي، الصبلي المعتمد، العجينة المعتمدة عندي ندير بها كل انواع الصبلي، اذا كانت تاع سيليكون ولا تديريها des sablés بالقطاعات كما تحبي. العجينة المعتمدة عندي تزكي بزاف تاع les commandes. انا déjà راني عندي commande اليوم ندير لكم pâte sablée، ذوق الليمون ولا الفانيلا. سمحوا لي راني à plat عييت اليوم. donc درت هنا جوج باكيات تاع فلوريال تاع 250. donc عندي 500 غرام تاع مارغرين، عندي la vanille، zeste تاع ال citron. نزيدو boîte هكذا، boîte تاع 500 غرام هكذا تاع ماشي معمره مليح تاع sucre glace، نلوحوها هنا voilà هكذا. نغلقوا الخلاط. voilà نخليوه يتخلط ومن بعد نوليو نديرو la farine. سمحوا لي قلت لكم la farine، ها خلاص تخلطت la margarine مع ال sucre glace. رويغ la margarine وحيد sucre glace فرزنا نو ثبوطنيا toujours ثبوطني القيس يعني سي قصاك نسكر هاتايا. تشورا الزيت وتشورا مليح الزيت تنقص ماشي ما تنقص زال سين يضوضن دو دوا هاتايا. ومن بعد سنرنو هكايا ثبوطيه غتشرد تيملالين دا شو غنقريو تيوث. ومن بعد نديرو هذه البواطه نديرو فيها البيض، نلوحو وحده وحده. دوكا رايحة نخلط هذا، نحيو الحس تاع تاع ال pétrin، يتخلط مع بعض ومن بعد نوليو نلوحو البيض. هاي ال mélange راه يدور. سمحوني اذا ما تسمعونيش. هاي toujours avec la boîte قصد بها قصد بها البيض، نلوحو وحده وحده هكذا تتخلط. نزيدو وحده voilà تتخلط. دوكا نزيد boîte، la même boîte نديرها مايزينا. هاي البواطه نديرها، ندير جوج تاع مايزينا. الباطه تاع الاولى تاع la maïzena خلاص درتها بالبنات. دوك نزيد الاخرى la deuxième deux boîtes تاع المارغرين هكذا. نزيدو 3 paquets de levure chimique، ها وحده deux مونطون، ها deux paquets، ها 3 paquets de levure. تقطع بزاف. en plus تقدري تديريها في les moules تاع سيليكون ولا تديريها تديكوريها شوكولا، تقدري ديريها des petits fours واش تحبي. même لما تقدري ديريها مشوك، تزيدي لها شوية كاوكاو شوية جنجلان اذا حبيتي، شوية noix de coco. en tous les cas le goût est ouvert واش تحبي ديريها. انا هادي نديرها ساده كما يقولوا المصريين. نديرها هكذا، ندير جميع les sablés تاوعي. هذه هي العجينة المعتمدة تاعي، ندير بها les sablés تاعي. دوك ندير ندور ب la maïzena، ومن بعد ندير نزيدو la farine، انا نديرها عجينه، نولي لكم تشوفوها كيفاش ولات. البنات كيفاش ولات ما شاء الله، شفتوها؟ تقدر اللي ما عندهاش pétrin تقدر ديرها باليد normal، لازم برك la margarine تاعها تخرج من ال frigidaire avant. voilà، donc خدمة غذايا 7 paquets margarine 250 250، ça fait 500 غرام. دما طبوط la margarine تيلمت خدمة غاس يوث نقص غاس عند دوا من الزيت، راني غاس يوت بواطه كنيا نتملالين، 3 paquets la levure، zeste citron، راني غاس شوية la vanille، راني غاس نطبوضي la maïzena. هذا اللي فغدا كاين mélange، هذا انا كيديفا ثورس نانو la farine هاتي نجمع، ومن بعد نقولها تولي la pâte مكي تيا. هاو les filles، voilà كيفاش جات، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا شحال جات بزاف. راح ندير شحال من موديل في هذه العجينه، شوفوها ما تخليها يابسة. ديروا درت 1 كيلو تاع la farine complet و 400 غرام هكذاك حتى ل 500، خليت نص paquet في الكيلو، un paquet et demi. voilà هذه هي العجينة كيفاش جاتني. دوك نشكلها باشكال مختلفة، ومن بعد نشوفوها كي نزينها، نشوفوها مع بعض شحال قطعت لي العجينة تاع les sablés. درت des boules الموديل الاول، هذا درت des boules 30 غرام. donc نديرها بهذا المرشم فرفره كيما نقولوا لها هكذا. هاي هنا شوفوها كي طيب نلصقها la confiture. نولو نشوفو الموديل الاثنين. voilà la quantité تاع les gâteaux. voilà هذيك تاع pâte sablée كيفاش جات، voilà كني دوسة. voilà ذي خمارة نشطح الكاوكاو تي بسطحيه خمارة noix de coco. voilà هذا la quantité تواليم porte-manger الماس تي نخدم كنزقلين واحد. هذا نمشي دوزنت هذا سدوك لا سنات سنات ديكورات نتاكا راني تيكيا. هذا la quantité غير ديتاسن la mesure ني كنتي تسين غاكنيا. voilà فغنت تحاول الله يبارك ملي كره الكاطو تفرفرت normalement معروفة مليح غورنا غير la région تحبي انت كي ثمي القهوة اما او ندير ديغيو تتوالينت. هذا سيونو فوسكان هاتا هذا نمشي نمشي دوسة داخل نمشي دوسة ترض بنت ينو هاتا. voilà ان شاء الله تعجب العيد تم مربوح تسعديت. كل عام وانتم بخير. كل يزكو غادي تفسل هنا ان شاء الله. وعيد سعيد.